السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة امان. اليوم ان شاء الله نقدم لكم عجين الشكلاط البنيه اللي استخدمت في الصابلي ديالي. هاد عجين الشكلاط هذه ما فيهاش سكر كلاصي. يلا بقاو معايا نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. فغنحتاجوا لها واحد 450 غرام ديال الشوكولاط الابيض، مع واحد 3 ولا 4 ديال الكارو ديال الشكلاط. بطبيعه الحال نستعملوا غير الشكلاط العادي، فانا هنا ما توفرليش الكارو ديال الاسود فعندي غير هذا. غنحتاجوا لها واحد 95 غرام ديال الجليكوز، واحد 70 غرام ديال المايزينا، وواحد 2 وريقات ديال الجيلاتين. انا هنا مستعمله غير نصف الكميه، هذا علاش نتوما تشوفوا عندي غير ورقه وحده ديال الجيلاتين. فغناخد دابا واحد كاسرونه درنا من التحت فيها الماء سخون ونشعلوا لها نيت عليها العافيه. ناخدو كاسرونه كبيره فوق منها ندوبو الشكلاط الابيض ديالنا كامل، نضيفو لهاد القطع هادي، ولكن ما نضيفهمش كاملين على حساب ما نشوف اللون اللي بغيت انا. خليوه يذوب. فهاد عجينه الشكلاط هذه كما يمكن لكم تستعملوها غير عاديه بيضه كامله، ديروا غير القياس كامل وتزيدوا عليها ملون ابيض على حسب، لان الشوكولا كما تنعرفوا فتيكون اصفر شويه. فهنا بعد ما درنا الشكلاط ديالنا نبداو نكملو. فاللون ديال العجينه يعني الا بغيتو تستخدموا هاد العجينه هذه البنيه على حسب اللون اللي نتوما بغيتو. فلا بغيتوها غالقه شويه مازال تزيدوا، بغيتوها اللون فاتح غير هكا باش شويه. انا بالنسبه لي غنزيد هاد الوحيدات هادو كاملين، كنبغيها شويه تكون ما غالقه ما فاتحه. هنا من بعد ما درنا الشكلاط ديالنا غنضيفو باقي المقادير اللي كاينه. غنضيفو الجليكوز، ففي هذه المرحله هذه اللي بغى يدير العجينه الملونه، ففي هذه المرحله هذه يضيف الملون ديالو، ولكن بطبيعه الحال بعد اضافه اللون الابيض اللي باش حتى اللون يبرزو مزيان وكلشي. نضيفو النشا ديالنا. نسيت ما قلت لكمش نيت على هاد الورقه ديال الجيلاتين فاش تنفزكوها في الماء. نحطو كلشي مزيان. هاد الجليكوز هذا فراه تيذوب لنا غير بالحراره ديال الشكلاط. وحتى هاد الورقه هذه نعصروها مزيان هاد الجيلاتين من هاد الماء هذا عفوا. غنضيفوها وحتى هي نبداو نحركو مزيان حتى تذوب حتى هي كامله بهاد الحراره هذه. ان شاء الله دابا ندير لكم عاود عجينه الشكلاط كحله حتى هي بدون اضافه سكر كلاصي. هنا تنديرو يدينا انا تنخدموها بيدينا، غنضيفوها تكون شويه سخونه. بالنسبه لي المهم الا مشات تلقات لكم هاد الزيت هذا وداكشي فغير دخلوا فيها داك الزيت ديالها باش ما طيش، باش ماشي ما تعذبكمش ملي تبغيو تخدموا بها وصافي.
فهاد الزيت هذا كنقصو ندخلوه هكا حتى تيدخل فيها كلشي وتيذوب داك الجيلاتين وداك الكليكوز وكلشي. السمر عجينة الشكلاط هي من بعد ما بردت شويه وعجنتها مزيان. دابا غندير في واحد كيس بلاستيكي على حتى نبغيها ونستعملها. غير بالنسبه لعجينه الشكلاط فراه هي تتبقى صالحه لمده يعني شوفوا غير التاريخ ديال داك الكليكوز والجيلاتين وهذا اللي كان فيهم حتى 3 سنين حتى 4 سنين راه هي تتبقى صالحه حتى تستعملوها. غير غطيوها. وطريقه الاحتفاظ بها فراه كما معروف بان ما تندخلوهاش للثلاجه فتنحتفظوا بها غير على برا في شي بلاكار تنديروها في شي جبانيه ولا شي حاجه شي بواطه ونحتفظوا بها حتى نبغيو نستعملوها. انا هنا عندي حتى عجينه الشكلاط كحله ديجا صوبتها واستعملتها. دابا ندير لكم فيديو عليها ان شاء الله حتى هي نوريكم الطريقه ديالها. وهنا تتكون في هذه العجينه هذه يعني انا تنصحكم انكم تستعملوها فراه تستعمل الطورطات لاي حاجه تتبغيو. يعني انا تتجيني حسن من عجينه اللي تنضيفوا اللي كنا تنضيفوا لها سكر كلاصي يعني راك عارفين السكر فتتجي حلوه بزاف. اما هذه فراه تتجي ناقصه حلاوه يعني كاين كاع الناس اللي ما تعرفوش واش عجينه الشكلاط يعني تتجي زوينه ونصحكم انكم تستعملوها. عجينه الشكلاط ديالنا هي من بعد ما بردات فنقدروا نشكلوا بها الاشكال اللي بغينا. هذا بالنسبه للوريضه اللي كنت درت وهذه داك الشهيده وهذه عجينه الشكلاط اللي درت لكم بهم هاد الوريضات هادو. نتمنى يكونوا تيبانوا لكم مزيان. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوها وتستعملوها ان شاء الله في جميع الطورطات ولا فاش ما بغيتو. فهي بصراحه احسن من عجينه الشكلاط اللي تنضيفوا لها سكر كلاصي فراه تجي حلوه بزاف باش نقصوا شويش. فهذه زعما راه تجي هي هذيك من السكر ماشي تجي مسوسه فتجي حتى هي تقريبا بالحلاوه ديالها يعني مع الحلوه تجي هي هذيك. المهم نتمنى انكم ان شاء الله انكم تجربوها. يلا مع السلامه ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.